في الدقايق الجاية راح تشوفوا أي تصميم اعتمدته في خياطة دا الفستان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مروة من ليلكي أشارككم مما حول الخياطة، فاللي مهتمين بدي النوعية من المحتوى اشتركوا وفعلوا الجرس عشان يوصلكم إشعار كل ما نزلت فيديو. وتبسيطا للتطبيق معايا، باترون الفيديو نازل مجهز لكم على الجمرود، والروابط تلاقوها في الوصف والتعليق المثبت. فيلا نبدأ نشتغل عليه بنسخة مؤطرة ونرتبه حسب الإرشادات. أول طريقة للتركيب هي إننا نطبق على الزوايا المثلثة في الأركان بحيث تتقاطع مع الورقة اللي حتتلصق معاها على نفس المستوى. الطريقة الثانية هي إني أتخلص من الحواف تماماً وأقصها فتصير وكأنها نسخة بدون إطار. أحط أثقال عشان ما يتحرك علي. الطريقة الثالثة هي إني أطوي الأطراف وأوفر علي وقت القص. فالناس اللي تطبع باترن مع إطار ممكن تستخدم واحدة من دي الطرق، أو ممكن حتى في خطوة واحدة أدمج طريقتين، زي هنا طبقت الزوايا وطبقت على اللي بعد الإطار. بعد ما تخلصوا تلصيق قصوا الباترن حسب مقاسكم. نختار القماش. أنا حستخدم ساتان منقوش بلون واحد، وبالنسبة للبطانة حتكون ساتان سادة خفيف. هنا في حاجة بوريكم اللي هي القطعة العلوية من قدام في الوسط، كيف المقصد لما ينكتب قماش مطوي. تطبقوا القماش ويكون تحت الورق بحيث إن محور الانعكاس في القماش هو خط الطي في الورق. انقلوا كل البيانات عندكم من النوتشز لخط الصدر، خط أسفل الصدر، وأي توجيه باستخدام طباشير الأقمشة أو قلم مخصص. التزموا بعدد القطع المطلوبة، ودي قطعتين قماش معكوستين وجه على الوجه، راح أنقل عليها البنسة. أشتغل على قماشة قماشة، وزي ما انتم شايفين دي القطعة السفلية الخلفية، والفستان اتقرر يكون قصير. أحدد ظهر القماش لأنه هو الجهة اللي حنرسم عليها الخطوط. أجيب دبوسة وأغرز الدبوسة في مركز البوز في أطراف البنسة. خلاص كده أقدر أجيب الطبشورة عشان أخطط. أضغط على دبوسة البوز عشان ما تتحرك معايا وأنا أرفع الورق. أحدد على فين محطوط الدبوس على القماش بالطبشور، أطلع إلين فوق مع خط أطراف البنسة، ولو تستخدموا مسطرة أفضل لكم. وعشان ما تزيد مدة الفيديو وتتكسلوا تتفرجوا، راح أركز على أفكار التطبيق وأكلمكم على القطع السفلية الأقل تعقيد. كل اللي سويته إني خيطتهم مع بعض وقفلت البنسة، ومن تحت طبقته طبقتين بالماكينة. ممكن البعض يخيطوا باليد على أساس تجي الغرزة مخفية، خصوصا لو كان اللبس فاتح اللون. من قدام عندكم خيارين، يكون بفتحة أو بدون. عن نفسي خليته بفتحة، والفينيشنج من الداخل في زيادة 2 سنتيمتر. أحط فازلين دبل فيس وأكوي عليه فيطلع مرتب ونظيف. وانتبهوا من اختياركم للحرارة، طبعا في كلا الجانبين زيادة الفتحة في اليمين وزيادة الفتحة في اليسار. اتأكدوا إنكم ما نقصتوا عن القيم المطلوبة في التعليمات. بالنسبة للأكمام نفس الكتيب باتجاه قطري، نقص قماش أساسي قطعتين، والبطانة قطعتين وجه على الوجه، ومن جهة ظهر القماش نخيط ببعد 1.5 سنتيمتر عن الحافة، والميلان دا ينترك أو يتخيط حسب ما تحبوا. أنا حخيطه بعد الخياطة قلبتهم وحكويهم عشان يثبت الشكل. الطرفين المتوازيين اللي ما خيطتهم راح ينحطوا بين القطع العلوية. فننتقل للقطع العلوية، جمعتهم
وبين قدام وورا حطيت الأكمام بنظام الساندويتش، يعني قطعة أمامية أكمام قطعة خلفية، ونخيط كل الحواف. نحتاج نحط قماش فازلين مقوى من وجه واحد من فوق جهة قدام إلين الصدر، فعشان أقدر الكمية أشوف الورق، حيكون القماش أصغر من الباترن عشان لاغيين زوايد الخياطة. أيضا ينشال من الفازلين مسافة للعظام اللي يتركب وبعدين ينقص. ويا حبذا لو تحددوا على القماش مكان الخياطة ومكان العظام وخط الصدر عشان تعرفوا فين يبدأ وفين ينتهي قماش الفازلين. طبعا ده الكلام على ظهر القماش الأساسي مو البطانة. وراح يتثبت الفازلين بالكي، وفي الكيرفات حاولوا تستخدموا حاجات زي المخدة الخاصة عشان توصلوا لتغطية احترافية، لأن الفازلين متوقع منه يعكس سطح مقوى واقف على الوجه بخلاف سطح الإسفنجة. كده يجي الشكل بعد القص والتثبيت. دي زوايد الخياطة من فوق الخط وتحته حسبة العظام. نمسك قماش البطانة وعلى الظهر، وزي ما ذكرت دوبه أحط عظام تثبت انحناءات اللبس فقط مع المسار في الثلاث القطع العلوية. عندي العرض 10 مليمتر والخياطة تكون على الطرفين من هنا ومن هنا. قاعدة أحاول أميل العظمات عشان تجي زي القماش. جربت الحرق وتآكل ما تدور. طريقة تانية شفت الناس تسويها واللي هي أقص الأطراف وبالفتاقة أفكك الخيوط إلين ما تظهر لي وصلات البلاستيك. أجيب الزرادية وأمسك بها وصلة واحدة أخليها قائمة. شايفين كيف الزاوية؟ أشدها على أساس يطلع لي الكيرف. أنا طبقت كل التعليمات اللي شفتها بس مدري ليش مو راضي ينشد معايا. قاعدة أحاول من قبل ما أصور لكم أضغط على نفسي وأزيد قوة السحب كم مرة إلين ما استهلكت كل اللي عندي وما بقي غير ده وجيت أوريكم عليه. لذلك أنتقل لخطة أخرى واللي هي إني أجرب أقصه وأوصله كده بالشطرطون على أساس يجي مرن في اللفات وأمري على الله. إذا جربت وما عجبتني النتيجة، كان صعب علي كمبتدئة، لذلك طلبت عظم نفاش أو عظمات نايلون من النت لأني ما لقيتها في المحلات، واخترت عرض 6 مليمتر. ولدا النوع راح أحتاج أضيف channels أو بالعربي قنوات تمر فيها. هنا البطانة من الظهر، الخط اللي فوق مكان الخياطة والعظمة ما بين الخطين كده. أعيد ينحطوا على القطع الأمامية من الجنبين والوسط فقط. شوفوا ده الشانل، قطعة قماش أعرض من العظام أخيط الحواف، بعدين أحط بداخله عظمات الخياطة، والعظمة حتكون مايلة بنفس مسار القماش من فوق. أقدر الطول وأقص، حيكون فقط ميلان بسيط. أجيب الشمعة وأول ما تسخن المنطقة أميل بيدي، أحرق من الطرفين كمان عشان تتنعم الحواف، لأن القص خلاهم نوعا ما حادين ممكن يخترقوا القماش. خلاص تقدروا تدخلوه. عندنا البطانة من الوجه، أحط عليه القماش الأساسي وأخيط على نفس مسار الخياطة بعدين يتقلبوا. والآن عندنا كيرفات حادة محتاجين لوب تيرنر، وغالبا أشوف الخياطين يستخدموا طرف المقص كمكافئ عشان نطلع بيه البوز. لا تنسوا تخيطوا درزة داخلية على قماش البطانة، تحطوا حواف الخياطة مع طبقة البطانة وتخيطوا على طول المسار من الطرف، وأخيرا من وراء تنحط السيستة. خلصنا الفستان الأساسي، بس أنا حابة أحط إضافة جميلة مريحة للتصميم، واللي هي قماش تل بتطريز أسود
وفضي لماع، طوله من الخصر للأرض وعرضه أقل من 2 متر. أتخلص من الزوايد القماشية تحت بأداة اللحام، نفسه ده اللي يستخدموه في الدوائر الكهربائية. أحس إني متربشة أول مرة أستخدمه على القماش. إيش رأيكم بعده أحط شريط جيبون؟ خلوني أقفل الكاميرا وأسويه على سطح خشبي أأمن لي وأريح. الإضافة دي ما راح تكون مشمولة في البارن لأنه زمزمة أو كشكشة بسيطة واختيارية ما تحتاج تتنسخ من ورق. خلصت من تحت وطويت الأطراف بالدواسة الخاصة. ده القماش حستخدمه كحزام متخيط عليه الديل. بدي الطريقة أطبق من تحت، أحط عليه الديل، بعدين أطبق من فوق. ثبته بالدبابيس عشان تسهل علي الخياطة، والطرف حيتقفل بدي الطريقة أدخله. ويلا تفرجوا على النتيجة واعطوني رأيكم فيها. حسب خبرتي للي بيخيط فوق الدبابيس بدون مشاكل يتبع دي الشروط، واللي هي الدبوس يكون محطوط بزاوية عرضية على اتجاه الإبرة. تستخدموا دبوس غير سميك، يعني اختاروا من أرفع الأنواع في السوق. خيطوا بشويش، لا تدعسوا فتخسروا التحكم بسير القماش. أخيراً شيلوا دخل بالقماش اللي هو عشان تحافظوا على خيوط القماش لا تحطوا الدبوس مع اتجاه النسيج، يا عكسه يا مايل. وزي ما عودتكم الفيديو مقسم لفواصل عشان ترجعوا للمقطع اللي تحتاجوه بسهولة. دعمكم يهمني أيا كان أو بأبسط ما يكون. دعواتي وشكري لكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.